مرحبا بكم أعزائي في هذا الفيديو. اليوم سوف نتعلم حياكة فستان كروشيه للأطفال. نحتاج إلى 200 غرام من الخيوط. مقاسات هذا الفستان تتابعونها في نهاية الفيديو. نبدأ الآن بالتطبيق العملي. سوف أستخدم هذا النوع من الخيوط، فتلة رفيعة، الوزن 100 غرام، الطول 550 متر، بالإضافة إلى الإبرة رقم 1.75. نبدأ بالسطر الأول، وهو سطر غرزة سلسلة. أنهينا عدد 120 غرزة. ننتقل الآن إلى السطر الثاني. نصعد ب3 غرز سلسلة، وهي العمود الأول. في الغرزة الرابعة ننشئ عمود بلفة واحدة، ونتابع سطر عواميد. أنهينا عدد 121 عمود. ننتقل إلى السطر الثالث، وهنا بداية النمط. نصعد ب3 غرز سلسلة. الآن نتخطى الغرزة الأولى. في الغرزة الثانية نضع عمود بلفة واحدة. نكرر أيضا عمودين، يصبح العدد 4. نتابع الآن 4 غرز سلسلة. نتخطى عدد 4 غرز. في الغرزة الخامسة ننشئ عمود بلفة واحدة، غرزتين سلسلة، عمود ثاني أيضا في داخل الغرزة بهذا الشكل. نتابع 4 غرز سلسلة، أيضا نتخطى 4 غرز. في الغرزة الخامسة ننشئ عمود. نكرر 3 عواميد أيضا ليصبح العدد 4 عواميد. نتابع تقسيم السطر بهذه الطريقة. قسمنا عدد 10 مربعات. من هذا النمط. الآن ننتقل إلى السطر الرابع. نصعد ب3 غرز سلسلة، ومن ثم 3 عواميد. بهذا الشكل ينتهي لدينا المربع الأول. نتابع الآن 4 غرز سلسلة، داخل المثلث هنا غرزة حشو، 5 غرز سلسلة، وهو نمط ورقة الزهرة. نتابع الآن إنشاء 13 غرزة حشو. بهذا الشكل الآن نجمعها بغرزة واحدة، ومن ثم غرزة حشو داخل الفتحة. نكرر أيضا الورقة الثانية. أتممنا حياكة عدد 3 ورقات. الآن نتابع 4 غرز سلسلة، ومن ثم نمط المربع المؤلف من 4 عواميد. بهذا الشكل أنهينا النمط.
أتممنا حياكة عدد 5 زهرات. ننتقل الآن إلى السطر الخامس. نصعد ب3 غرز سلسلة. الآن 3 عواميد بلفة واحدة. غرزة حشو في رأس الورقة الأولى. خمس غرز سلسلة. نكرر غرزة حشو في رأس الورقة الثانية. أيضا 5 غرز سلسلة. غرزة حشو في رأس الورقة الثالثة. ونتابع الآن 4 عواميد بلفة واحدة. بهذا الشكل نكمل السطر. ننتقل إلى السطر السادس، وهو سطر غرز حشو. داخل كل غرزة نضع غرزة حشو. داخل السلسلة نضع 5 غرز حشو. بهذا الشكل نكون قد أنهينا النمط الأول. نكرر تقسيم النمط بداية من السطر الثالث في القطعة. نصعد ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول، ونتابع 3 عواميد بلفة واحدة. بهذا الشكل نكون قد أنهينا المربع الأول. نتابع 5 غرز سلسلة. الآن في رأس الورقة الثانية ننشئ عمود بلفة، غرزتين سلسلة، عمود ثاني. نتابع 5 غرز سلسلة، ومن ثم نمط المربع الثاني مؤلف من 4 عواميد. بهذا الشكل أنهينا حياكة نمطين، وتابعنا حياكة نصف الجهة الخلفية من كل طرف. لدينا هنا مربع كامل زائد زهرة كاملة، مربع ثاني، ونصف زهرة مؤلفة من ورقتين. من الطرف الثاني أيضا نفذنا النمط ذاته. ننتقل الآن إلى الجهة الأمامية للفستان. نبدأ من هنا نصف الزهرة الأولى إلى نصف الزهرة الخامسة. قسمنا النمط إلى نصف زهرة في البداية ونصف زهرة في النهاية. في الوسط 3 زهرات كاملة. نصعد الآن ب5 غرز سلسلة، وهي نمط الورقة الأولى في الزهرة. نتابع الآن نمط الورقة الثانية أيضا. الآن 4 غرز سلسلة، ومن ثم 4 عواميد. ونتابع حياكة باقي الزهرات، عدد 3 زهرات كاملة. في نهاية السطر نصف زهرة مؤلفة من ورقتين. أتممنا حياكة نمط كامل. الآن سوف نحدد الياقة الأمامية من هنا إلى هنا. يتألف خط الكتف من نصف زهرة هنا ونصف زهرة هنا.
نتابع حياكة نمطين باتجاه الأعلى. بهذا الشكل أنهينا خط الكتف بعدد نمطين، نصف زهرة من كل طرف. نتابع الآن حياكة خط الكتف الثاني أيضًا من هنا إلى هنا. أنهينا الجزء العلوي للفستان، أتممنا حياكة سطر عواميد كامل عند خط الكتف. الآن نغلق الكتفين بهذا الشكل. أنهينا الكتفين، نحدد الياقة الآن بحياكة 3 أسطر غرز حشو. انتهت الياقة، الآن نحدد خط المرد من الخلف بأسطر غرز حشو. بهذا الشكل انتهى لدينا المرد بعدد 4 أسطر غرز حشو من كل طرف مع تحديد فتحتين للأزرار. ننتقل الآن لحياكة الكم. نبدأ من هنا بإنشاء سطر سلاسل لنصل إلى الطرف الآخر المقابل له. نبدأ بعدد 6 غرز سلسلة. الآن غرزة حشو، نتابع 6 غرز سلسلة، غرزة حشو. بهذا الشكل نتابع باقي السطر. أنهينا الكشكش في الكم بعدد 36 سلسلة. نعود الآن بالسطر الثاني بهذا الشكل، نصعد في السلسلة الأولى ب3 غرز منزلقة. نتابع الآن 6 غرز سلسلة، أيضًا غرزة حشو، 6 غرز سلسلة، غرزة حشو في رأس السلسلة التي تليها. بهذا الشكل نتابع السطر. وصلنا إلى نهاية السطر الثاني، أيضًا ننتقل إلى السطر الثالث، نصعد ب3 غرز منزلقة. نتابع أيضًا 6 غرز سلسلة وغرزة حشو. أتممنا حياكة عدد 5 أسطر. الآن السطر الأخير وهو سطر المسننات. نصعد ب3 غرز سلسلة، داخل الفتحة الأولى ننشئ عمود بلفة، 3 غرز سلسلة وغرزة حشو داخل العمود. نكرر عمود بلفة، 3 غرز سلسلة، غرزة حشو داخل العمود. نكرر العمود الثالث. الآن لدينا هنا عدد 3 مربعات، في كل مربع ننشئ 3 عواميد. في الأعلى هنا نمط السلسلة، داخل كل سلسلة ننشئ عدد 4 عواميد. بهذا الشكل نتابع حياكة سطر المسننات أعلى الكشكش. لحياكة الجزء السفلي للفستان سوف أستخدم هذا النوع من الخيوط، نمط خيطين، فتلة رفيعة، الوزن 100 غرام، الطول 450 متر. نبدأ الآن ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول، العمود الثاني، داخل العمود في السطر السابق، العمود الثالث في رأس العمود في السطر السابق، العمود الرابع داخل العمود في السطر السابق. بهذا الشكل نتابع كامل السطر. أنهينا خط الخصر بعدد 124 عمود.
ننتقل الآن لتقسيم سطر السلسلة. نبدأ ب5 غرز سلسلة، نضع غرزة حشو في الغرزة التي تليها، نكرر 5 غرز سلسلة. الآن نتخطى غرزة ونضع في الغرزة التي تليها غرزة حشو، نكرر 5 غرز سلسلة، أيضا نتخطى غرزة ونضع غرزة حشو في الغرزة التي تليها. هذا هو النمط. نكرر النمط بداية من السلسلة الأولى، 5 غرز سلسلة، نضع غرزة حشو في الغرزة التي تليها، أيضا 5 غرز سلسلة، نتخطى غرزة ومن ثم نضع غرزة حشو في الغرزة التي تليها، نكرر 5 غرز سلسلة، أيضا نتخطى غرزة ونضع غرزة حشو في الغرزة التي تليها. أنهينا عدد 86 سلسلة. ننتقل إلى السطر الثاني في النمط، نصعد ب3 غرز سلسلة. الآن ننشئ هنا داخل الغرزة عمود مؤلف من 4 غرز سلسلة، عمود ثاني بلفتين، عمود ثالث أيضا بلفتين، 3 غرز سلسلة، نكرر 3 عواميد بلفتين. الآن 3 غرز سلسلة وغرزة حشو في رأس السلسلة التالية. نكرر النمط، 3 غرز سلسلة، في رأس السلسلة الثالثة ننشئ عدد 6 عواميد بلفتين، 3 ومن ثم 3 غرز سلسلة ومن ثم 3 عواميد. أنهينا السطر بعدد 38 نمط. ننتقل الآن إلى السطر الثالث، نصعد ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول، داخل العمود الثاني ننشئ عمود، داخل العمود الثالث أيضا ننشئ عمود، أصبح العدد 3، نجمعهم مع بعضهم في غرزة واحدة، نتابع 3 غرز سلسلة ومن ثم غرزة حشو داخل الفتحة، نتابع الآن غرزتين حشو، أيضا نكرر، نصعد ب3 غرز سلسلة، ننشئ عمود داخل الغرزة الأولى هنا، العمود الثاني أيضا، العمود الثالث، يصبح العدد 4، نجمعهم في غرزة واحدة ومن ثم غرزة سلسلة. ننتقل إلى النمط الثاني. لدينا هنا في الغرزة الأولى ننشئ عمود، في الغرزة الثانية ننشئ عمود، في الغرزة الثالثة ننشئ عمود، يصبح العدد لدينا هنا 4 غرز نجمعها مع بعضها، نتابع 3 غرز سلسلة وغرزة حشو داخل الفتحة، نكمل الآن غرزتين حشو، أيضا نصعد ب3 غرز سلسلة، داخل الغرزة الأولى ننشئ عمود، داخل الغرزة الثانية عمود، داخل الغرزة الثالثة عمود، نجمعها مع بعضها في غرزة واحدة. بهذا الشكل أنهينا النمط الثاني. نتابع السطر بنفس الطريقة. إذن بهذا الشكل أنهينا النمط الأول مؤلف من سطرين. نكرر النمط بداية من السطر الأول في الرأس هنا، نصعد ب3 غرز سلسلة. الآن نمط 6 عواميد بلفتين، 3 مقابل 3. نبدأ داخل الغرزة هنا في الوسط ب3 عواميد بلفتين ومن ثم
3 غرز سلسلة. نكرر 3 عواميد بلفتين. الآن 3 غرز سلسلة وغرزة حشو بين النمطين هنا. بهذا الشكل انتهى النمط الأول. نكرر النمط 3 غرز سلسلة، 3 عواميد مقابل 3 عواميد. أتممنا حياكة 10 أنماط. أيضا تابعنا حياكة سطر مربعات بنمط عمود، غرزة سلسلة، عمود. هنا أنهينا حياكة الكشكش السفلي بعدد 4 أسطر، غرز سلسلة، ومن ثم سطر مسننات بنمط 4 عواميد داخل كل غرزة سلسلة. ننتقل الآن لحياكة الزهرة على خط الخصر. نبدأ بسطر غرز سلسلة مؤلف من عدد 60 غرزة. السطر الثاني سطر مربعات. النمط عبارة عن عمود، غرزة سلسلة، عمود. ننشئ عدد 30 مربع. ننتقل الآن إلى السطر الثالث وهو سطر ورقات الزهرة. داخل المربع الأول ننشئ عدد 5 عواميد بلفة واحدة. داخل المربع الثاني غرزة حشو. داخل المربع الثالث 5 عواميد بلفة واحدة. داخل المربع الرابع غرزة حشو. انهينا عدد 7 ورقات. نمط الورقات الثاني نبدأ بغرزة سلسلة، 5 عواميد بلفتين، غرزة سلسلة، ومن ثم غرزة حشو في المربع الذي يليه. بهذا الشكل نتابع حياكة 8 ورقات. الآن ننشئ على الياقة خطين غرز حشو باللون الأبيض بهذه الطريقة. ننتقل الآن إلى المقاسات. الطول الكامل للفستان 41 سنتيمتر. عرض الخصر 22 سنتيمتر. عرض خط الكتف 20 سنتيمتر. بهذا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أشكركم على حسن المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو جديد.